هي هذه تاع فاش جات، ما جات لا في joueur لا شعب لا والو. يكون مسؤول تاع بصح يفرض روحه. انا كانوا يجيك واحد جايين قاع ضده، انا والله ما جيت ضده، ما نتبعش الناس. انا خويا نشوف، انا كي نعرف كان روراوه خويا، كون راه روراوه والله ما يديروا هاك. روراوه يفرض روحه خويا، نهضروا الصراحة. تجيب لي واحد ما تاع غير يسمى غير يحد الشعب هكا منا ما كان والو، يدخل داخل تحسبه اللي تفرض روحك. تسوقرني داخل كيما يقول لك مول الحوش ولا كراي، تدخل لي في داري تحقرني. قلت له هذاك déjà match عند ما بغاش يلعبه، فهمني. ها والله انا على الشيطان. عندنا حنا les joueurs، ال joueurs تاعنا تاني يفرضوا روحهم، joueurs كبار. هذاك ايطو joueur، هي احنا تاني اللي قلنا joueur منا من l'Algérie يفرض روحه. طاك هاوي هاي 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 بزاف خويا. جزائر تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.